اللهم اغث بلدك الميت يا حي يا قيوم. دعواتكم خوتي العزاز بالرحمة وبالغيث ان شاء الله باذن الله، والخير قادم ان شاء الله. يعني امطار ديال الخير اللي عرفتها المدينة هذه الليلة خلات لان ربما واد الجواهر اكيد اشهر واد اللي كاين في مدينة فاس واللي كيعبر من خلال المدينة القديمة يتملأ على الاخر كما كتشاهدوا معنا في هذه الصور. فالحمد لله والشكر لله على هذه الخيرات التي تسع كل شيء. الله كيقول للشيء كن فيكون، يحيي الارض بعد موتها. فبعد ما يعني كانت شروط مشددة اللي قامت بها الدولة من اجل ترشيد استعمال الماء اكيد، فالان الله عز وجل عطى الرحمة ديالو الغيث والامطار تشمل كل المدن المغربية اكيد. وهنا واد الجواهر كما كتشاهدوا معنا يعني النسبة ديال الملء ديالو الحقيقة يعني مملوء على اخره، ونتمناو الصادقين باش ان ربما التساقطات المطريه تساهم في تحسين الفرشة المائية وحقينه السدود ببلادنا اكيد متابعينا مشاهدينا الكرام. فكل شيء اللي معنا في ال live يبارطاجي له ثاني طاقة بث مباشر، وكثروا من الحمد، كثروا من الحمد باش الله يرزقنا من فضله ومن نعمه. فنتمناو لانكم تكثروا من الحمد وتبارطاجيو في اطار نشر الطاقة الايجابية، ونستبشروا خير ان شاء الله باذن الله، نستبشروا خير. نعم فاس اكيد واد الجواهر بمدينة فاس متابعينا مشاهدينا الكرام، امطار غزيرة اللي عرفتها المدينة الليلة اللهم لك الحمد، واللي انعكست بشكل كبير على يعني الحقينه ديال الواد اكيد اللي كيقطع المدينة العتيقة. وشاهدوا معنا الامطار كيفاش يعني اثرت بشكل كبير، الحمد لله والشكر لله. فالحمد لله امطار غزيرة اللي عرفتها المدينة، كانت كتصب ليلة كاملة الحمد لله والشكر لله. فاللهم لك الحمد، كثروا من الحمد والشكر وبارطاجيو على وسط النطاق في اطار نشر الطاقة الايجابية اكيد. وانا غنقربكم من الاجواء اكيد هنا الجميلة في مدينة فاس. تساقطات مطريه مهمة عرفتها المدينة خلات يعني الوادي تملأ عن اخره، فاكيد الكل كيستبشر خير في هذه الامطار ديال الخير بعدما اشتدت، بعدما كان الجفاف اكيد الكل يشتكي من قلة التساقطات المطريه. فالله عز وجل اتى بالغيث، الله عز وجل اتى بالغيث. ان الله يحيي الارض بعد موتها. نعم اشتدت تشتد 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 ثم تنفرج، فما نفقدوش الامل. الله عز وجل عنده كل خير، كتكون الامور مزيره ولكن الله عز وجل كيفاجئها. شاهدوا معنا هذه الخيرات اللي كتساقط متابعينا مشاهدينا الكرام، اللي نتمنى الصادق باش انني ننشر معكم هذه الطاقة الايجابية وتساهموا جميع في نشرها اكيد في كل وسائل التواصل الاجتماعي وفي الصفحات. هذا ال partage او الطاقة اكيد ديال هذا البث المباشر متابعينا مشاهدينا الكرام. تساقطات مهمة اكيد متابعينا. اللهم لك الحمد والشكر. ال partage اللي معايا في ال live يحاول يبارطاجي له ثاني طاقة بث مباشر. فالواد يعني مملوء عن اخره كما كتشاهدوا، والكل استبشر خير بهذه الامطار ديال الخير اللي عرفتها المدينة اكيد. شاهدوا معنا يعني الواد فين وصل. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. partage اخوتي 4600 كلشي بغيتي بارطاجي هذا ال live لا ثاني طاق. غنقربكم الاجواء الشتوية هنا. بغيت ال partage، ال partage يا ثاني طاق. هادشي بث مباشر، انا معكم بث مباشر خوتي. اللي كيسولوا واش اليوم انا معكم بث مباشر، نعم. والامطار مازال كتهاطل في هذه الاثناء، مازال امطار الخير كتهاطل. يعني الشتا كطيح والواد الحمد لله كيزيد يعمر. الحمد لله والشكر لله على هذه الخيرات. ال partage في اطار نشر الطاقة الايجابية دائما. مازال تساقطات متواصلة، شاهدوا معنا يعني فين ما يعني كطيح الشتا والواد كيزيد يعمر الحمد لله. نتمناو غير انه لربما ما